عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، ونحن لازلنا في كتاب الحج، وهذه الحلقة رقم 778. ونحن في محور الهجس الذي ابتدعه القرشيون، ثم بعد ذلك يعني من جاء بعدهم من الخلفاء الفاسقين وأتباعهم. هنا بقى هجس الحج إلى المدينة والقبور المقدسة، سواء في المدينة في البقيع أو في غير ذلك، يعني في كربلاء، في القاهرة، في بغداد، في أي مكان. الأساس كله الحج إلى الرجس المسمى بقبر النبي. هذا رجس من عمل الشيطان، وعنه طبعا يعني أي ممارسة شيطانية لابد أن يكون لها تشريع، وتشريع يعتمد على حديث شيطاني. فعملوا لك حديث يقول لك يعني ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة. طب هو النبي كان عارف قبره فين؟ ربنا سبحانه وتعالى قال وما تدري نفس بأي أرض تموت. وبين جه بعد كده يعني عملوا حديث تاني يقول لك من حج ولم يزورني فقد جفاني. ده الكلام ده يقوله، مش يقوله واحد ميت، ده يقوله واحد صح حي. لكن هم طبعا بيعتقدوا ان النبي الاله اللي عملوه عندهم وسموه محمد لا صلة له على الاطلاق بخاتم النبي محمد عليه السلام، لكن عملوه قاعد في حفرة تحت اللي سموه قبر له، ومسجون فيها الى قيام الساعة، وتحت رجليهم، هم واقفين فوق هو تحت رجليهم، وتعرض عليه اعمالهم واعمال برجاحة كلها وبدون يعني مساعدين، ويشتغل بقى يعرض الاعمال كل الناس بقى عليه من اللي كويس يقول له ذاتس اوكي، اللي مش كويس يقول لهم يتفشع فيهم او يتشفع فيهم. طبعا ده هجس، وهجس سام ومضحك، لكن هو ده التبرير اللي عملوه لكي يحجوا الى نصب رجسي اللي هو سموه قبر النبي. على فكرة طبعا النبي عليه السلام ما راحش حج لقبره. ازاي يعني هيروح حج لقبره ازاي؟ ولا حتى الصحابة ولا حتى الخلفاء الفاسقين حد منهم راح وقال لك نحج الى او يعني نزور. ما حصلش هذا على الاطلاق. بل اكتر من كده، اول كتاب في الفقه اللي هو موطأ مالك لم يذكر يعني الحج لقبر النبي. ونفس الحكاية الشافعي في كتابه الأم وفي كتابه الرسالة لم يذكر شيئا عن موضوع زيارة قبر النبي، لأن مش كان موجود في الوقت ده حاجة اسمها قبر النبي. بعد كده بقى الموضوع انتشر، والمدينة لا ننسى أن المدينة يعني بعد الفتوحات الناس الكبار هاجروا من المدينة وطلعوا راحوا في الأمصار أو في يعني الحواضر، يعني سواء كانت الكوفة والبصرة ثم بغداد ثم يعني الفسطاط إلى آخره. فالناس طلعت من المدينة ومن مكة أيضا وراح، بس مكة ظلت تحتفظ بقدوم الناس إليها، لكن المدينة أصبحت قفرا. فمن هنا بقى المدينة حست أو أهل المدينة حسوا إن هو لو يعني they have to do something، يعني عايزين يعملوا حاجة عشان خاطر الناس تيجي، فابتدوا يعملوا بقى إيه. الحقيقة يعني مالك هو اللي بدأ هذا الإفك باعتبار إن هو يعني قال لك المدينة لها حرم زي مكة، ومن بعد كده اتعمل بقى المسجد، يعني المسجد اللي سموه المسجد النبوي، يعني بني وصمم إن يكون فيه قبر فيما بعد. واتعملت بقى الاحاديث التي لم تذكر من قبل، ذكرت بقى في حكايه من حج ولم يزورني فقد جفاني، وما بين قبري ومش عارف ايه روضه من رياض مش عارف ايه. الكلام ده كله اتعمل، وبعدين بقى سطرت كتب في زياره قبر النبي، وانتشر هذا في العصر العباسي الثاني وفي العصر المملوكي، ولغايه دلوقتي هذا موجود حتى الان. والست ليلى مراد تقول لك يا رايحين للنبي الغالي مش عارف ايه والكلام الفارغ ده كله، وجعلوا ذلك دينا. وخاتم النبيين عليه السلام بريء منهم،
غاية يعني البراءة. على فكرة برضو بنذكر حاجة تانية مهمة، يعني إحقاقا للحق، إن موضوع زيارة قبر النبي أو كذا أو كذا لم يمر بدون احتجاج. إزاي؟ يعني الناس اعترضوا على هذا، واعترضوا على هذا روعة من أحاديث. يعني مش قال لك القرآن بيقول كذا، لا، قال لك لا، فقال لك أحاديث بقى: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. وقال لك إن عمر بن الخطاب قال: لا تشد الرحال إلى البيت العتيق. ويعني حاربوا هذا بأحاديث. التانيين اللي عملوا الحج لقبر النبي عملوا أحاديث، فرد عليهم آخرون بيرفضون هذا ويعملوا أحاديث. يعني أحاديث تتبارز مع أحاديث. لكن يعني نحن أهل القرآن ونرجع للقرآن الكريم ونقول إن خاتم النبيين محمد عليه السلام لا علاقة له بهذه الشخصية المزورة التي جعله إلها واسمها محمدا. أهلا وسهلا بكم محبتي وبرنامجكم ملاحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.